بسم الله الرحمن الرحيم، واهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات واحة الكروشيه التعليمية. معكم ايمان البدري. النهاردة جايبين لكم فيديو جديد من سلسلة الفيديوهات التعليمية. احنا خلصنا الغرز الاساسية، غرزة الحشو او سنجل كروشيه، غرزة النصف عمود او الهاف دبل كروشيه، غرزة العمود بلفة دبل كروشيه، واي غرزة اعلى من كده باكثر من لفة، من لفتين او 3 او اكثر. تعلمنا ازاي نعمل الدايرة، تعلمنا ازاي نعمل الغرزة المنزلقة. النهاردة ان شاء الله هنتعلم ازاي نعمل غرزة العمود الامامية وغرزة العمود الخلفية. الاتنين ليهم نفس المبدأ، لكن اسلوب الشغل بيختلف. واحدة بنشتغلها من الامام للخلف، واحدة بنشتغلها من الخلف للامام. ده الفرق ما بينهم. هنشتغل ان شاء الله ونشوف هنعملها ازاي. نفكركم ازاي بنعمل عقدة البداية. بناخد طرف الخيط، بنسيب حوالي 20 سنتي، الف لفة حوالين اصبعي، وبعدين الف في اللفة التانية وامسكه. دلوقتي هجيب اللفة الخلفية اعديها من امام اللفة الامامية، بقت هي دلوقتي قدام. افضل مسكاها، اجيب اللفة الخلفية واسحبها فوق اللفة اللي كانت قدام وانزله من على صباعي. اسحب صباعي الاقي عندي العقدة اتكونت. قلنا الخيط او الطرف القصير بيتحكم لي في يعني مقدار شدة العقدة، بالنسبة للطرف المتصل بالبكرة فده بيتحكم لي في وسع العقدة نفسها اذا كانت واسعة او ضيقة. في عندي طريقة بس دي يعني شوية متقدمة، ودي انا بحب اشتغل بيها على طول. بجيب طرف الخيط القصير زي ما احنا شايفين، همسك الخيط هنا بين صباعيني، وهمسك بالصباعين دول الخيط من هنا. انا ماسكه الخيط من فوق، ده طرف الخيط عندي. هجيب ابرتي هضعها خلف الخيط اللي انا ماسكاه ده كده، هضعها خلفه. ادي الهوك بتاعي او راس الابره، هضعها خلفه كده. وبعدين هعمل زي تويست او لفه، بلف ايدي بيها كده 360 درجه وارجع تاني. عملت لي عندي عقده. همسك العقدة دي من تحت من هنا، وهعمل الف الخيط على الابرة بتاعتي واسحبه من العقدة دي. شايفين اتكونت عندي عقدة البداية. لو بصينا هنلاقي الطرف ده زي ما قلنا هو اللي بيتحكم فيه التايتنس او شدة العقدة نفسها، يعني مقفولة قوية ولا لا. والخيط المتصل بالبكرة دايما هو اللي بيوسع ويضيق الغرزة عندي. نعيدها مرة تانية. همسك طرف الخيط بتاعي هنا في ايدي اليمين او على حسب ايدك اللي بتشتغلي بيها يعني، وتضعيه ما بين صباعينك اللي في ايدك التانية كده، تسحبيه ما بينهم كده، وتيجي بالاصبع اللي هو قبل الاخير مع الابهام تمسك الخيط التاني من عندك، وبعدين تدخلي ابرتك من وراهم بحيث ان يكون الهوك او راس الابره بصالك. بعد ما تقفي خلف الخيط بالمنظر ده بتسحبيه قليلا وبتلفيه كده. عمل لك لفه على الابره. همسك اللفه دي من تحت وهلف الخيط على الابره واسحبه من اللفه اللي كانت اتكونت عندي كده. هكون كونت عقده البدايه بتاعتي. ادي العقده تحت هنا اهي، وادي اللفه على الابره. لو شديت الطرف القصير زي ما احنا شايفين هيضيق لي العقده، والطرف الطويل اللي متصل بالبكره لما بشده بيوسع لي العقده نفسها وبيضيقها. ادي العقده عندي، ولو انا سحبته شويه كده هيضيقها لي. طيب نبتدي نمسك الخيط ما بين اصابعنا زي ما اتعلمنا. هنيجي دلوقتي نعمل عدد من السلاسل نبدأ بيها. نفتكر مع بعض زي كنا بنعمل السلسلة. انا عندي اللفة اللي على الابرة دي بسيبها، واجي الف الابرة بتاعتي من اسفل الخيط واسحب الخيط ده من اللفة اللي عندي على الابرة. الف ابرتي حوالين الخيط، ببدأ من تحت الخيط اهو، مش من قدامه وليس من الخلف، من امامه. وزي ما انا واقفة كده هنزل في الفتحة اللي بين الاصبع والخيط، بدخل ابرتي والفها حواليه واسحب الخيط كده. كونت عندي سلسلة
والسلاسل شكلها عاملة زي السبعات كده فوق بعضها. نكمل. هنشتغل غرزة العمود بلفة زي ما قلنا قبل كده، ان ارتفاع اي غرزة حشو بسلسلة، ارتفاع غرزة النصف عمود بسلسلتين، وارتفاع غرزة العمود ب3 سلاسل. في الحالة دي انا هترك 3 سلاسل من سلاسل البداية، وفي السلسلة الرابعة هبدأ اعمل اول عمود عندي بلفة. سبت 1 2 3، ادي الرابعة بتاعتي. هعمل ايه؟ هلف لفة على الابرة، وهاجي عندي في السلسلة الرابعة ادخل في اللفة اللي هي الخلفية، دي اللفة الامامية ودي اللفة الخلفية، هدخل فيها الابرة بتاعتي. وبعدين بعد ما دخلت هلف الخيط، انزل من تحت الخيط الف لفة واخرج بيها من السلسلة. بقى عندي 3 لفات على الابرة. هلف الخيط مرة واسحبه من لفتين، هلف الخيط مرة اخرى وهسحبه من اخر لفتين عندي على الابرة. نيجي نبص كده نلاقي عندنا 3 سلاسل البداية دول بيعتبر اول عمود، فدي كده عندنا العمود الاول. العمود التاني نكمل في كل سلسلة هنعمل عمود. كده عملنا كل الاعمدة في السلاسل اللي موجودة عندي اللي عملتها. نرجع نفتكر مع بعض احنا عملنا ايه. احنا عملنا 15 سلسلة، سيبنا منهم اول 3 سلاسل واشتغلنا في كل سلسلة تالية. في عندي 12 عمود، وهعتبر دي كأنها عمود، يبقى كده 13 عمود. نيجي نشوف هنكمل ازاي. دلوقتي هنعمل ايه؟ اول حاجة هنعملها ان انا هعمل ارتفاع للدور التالي. الارتفاع بتاعي بما ان ده عمود فانا هعمله ايه؟ 3 سلاسل، وبالتالي مش هشتغل في العمود الاول. وعلشان الشغل يبقى واضح عندنا، اول عمود واخر عمود مش هشتغل فيهم غرزة امامية او خلفية. 1 2 3، ودول هيحلوا محل اول عمود. بالنسبة لغرزة العمود الامامية انا مش بشتغل في اي راس عمود. احنا تعودنا دايما لما بشتغل اي شغل عادي باجي في راس العمود، ادي العمود الاول وادي الراس بتاعته اللي عامله زي السبعة، وادي السبعة اللي تحتها بتاعت الغرزة اللي بعدها، ادي التالتة، وهكذا. كنا بنيجي ندخل تحت اللفتين دول اللي احنا بنسميهم لفة امامية ولفة خلفية، باجي ادخل تحتهم واشتغل في الفراغ اللي هو هنا ده. لكن بان انا هشتغل عمود امامي، في الحالة دي اسم العمود نفسه ده اللي هشتغل فيه، والفراغ اللي قبله والفراغ اللي بعده هم دول المساحة اللي هتحرك فيهم. اما بالنسبة لراس العمود فده هيفيدني في حاجة واحدة، اني فقط اعرف ان العمود ده انا خلصته وانتقل للعمود التالي. انا هشتغل عمود بلفة، يبقى الاول لازم الف الخيط حول الابرة. احنا قلنا من الامام للخلف ثم الامام مرة اخرى. في الفراغ اللي على يمين العمود الاول للخلف، وبعدين من الخلف للامام هلف حوالين العمود نفسه كده، وهرجع ادخل من، يبقى انا هسيب العمود ده اهو، والفتحة اللي بعد منه هدخل فيها من الخلف للامام. يبقى انا دخلت من الامام للخلف، ومن الخلف رجعت تاني للامام. انا كده واقفة حوالين العمود نفسه مش راسه. اعمل ايه في الحالة دي؟ هلف الخيط حوالين الابرة اهي، الابرة تحت الخيط، والف الخيط زي ما انا عملت كده واسحبه، اخرج بيه من مكان ما انا واقفة، ارجع بيه من الامام للخلف، اخرج بيه للخلف، ومن الخلف ارجع تاني للامام من اول فتحة دخلت فيها، واطلع بيها لفوق بالمنظر ده. نيجي نعد عندنا نلاقي فيه 3 لفات على الابرة. اللفة الاساسية، اللفة اللي لفتها قبل ما ابدأ اعمل العمود، ودي اللفة اللي سحبتها من حول العمود. وننهيها زي اي عمود، نلف الخيط ونسحبه من لفتين، الف الخيط واسحبه من اللفتين الباقيين، الف الخيط عندي على الابرة. فين العمود التاني؟ ادي العمود اللي بعده. هاجي الفراغ اللي قبله اهو، الفراغ اللي بعده اهو، لازم اوسعهم كده. اعمل ايه؟ من الامام من الفتحة الفراغ ده بدخل فيه للخلف، شايفين انا ورا اهو، ومن الخلف ارجع تاني ادخل للامام من اني مكان؟ من الفتحة اللي بعده، دخلت فيها كده من الامام للخلف، ومن الخلف دخلت تاني للامام. اعمل ايه؟ الف الخيط عندي على الابرة،
اهو دخل عندي في راس الابرة او الهوك، اسحبه بقى واخرج بيه من الامام تاني للخلف، ومن الخلف للامام من الناحية اللي دخلت منها في الاول. او هسحبها، طبعا زي ما قلنا احنا بنميل راس الهوك ده او راس الابرة بميله لتحت، علشان لو خرجت بيه كده ممكن يسحب الخيط، اي خيط معايا في السكة تاني، فبميله لتحت واخرج بيه حول العمود تاني اهو، واسحبه لفوق علشان ما يكونش قصير. بقى عندي 1 2 3 لفات على الابرة. هعمل ايه دلوقتي؟ الف الخيط واسحب من لفتين، الف الخيط مرة اخرى واسحبه من اخر لفتين عندي على الابرة. شايفين العمود بقى عامل ازاي؟ لو حطيتوا ايديكوا دايما تلاقوه بارز، عمود بارز. افرضوا انا مثلا بشتغل في باترون عندي مكتوب فيه ان انا بشتغل عمودين اماميين وبعدين اشتغل عمود عادي، في الحالة دي لازم اخد بالي اي راس غرزة هدخل فيها، لان انا لو اتلخبطت ممكن ازود عدد الغرز او انقص. نشوف ازاي. احنا اشتغلنا كام واحد؟ 1 2 3. يبقى انا لو هضع عمود عادي في الغرزة التالية، فين العمود اللي بعده؟ ادي العمود اللي بعده. فين راسه؟ ادي راسه اهو هنا في المكان الفاضي ده. يبقى انا هعمل ايه؟ اخد الخيط بتاعي الفه على الابرة، وادي العمود بتاعي اللي قلنا عليه، وادي راسه هشتغل فيها عمود عادي. شايفين؟ ادي العمود العادي بتاعي، الف الخيط واسحب من 2، الف الخيط واسحب من اخر 2. نعمل تاني عمودين اماميين وعمود عادي. ادي العمود اهو، وادي الفتحة اللي قبله، وادي الفتحة اللي بعده. عمود امامي ادخل من الامام للخلف، واجي من الخلف الف وادخل في الفتحة دي، الف الخيط على الابرة اسحبه، الف الخيط واسحب من لفتين، وبعدين الف الخيط واسحب من اخر لفتين. نعمل عمود عادي. يبقى انا هعمل بعد ما الف لفة على الابرة هدخل في راس العمود العادي، والف الخيط واسحبه واطلع، الف الخيط واسحب من لفتين، الف الخيط واسحب من اخر لفتين على الابرة. نكمل.
كده وصلنا لاخر عمود في الدور السابق، او اللي هما كانوا ال3 سلاسل الاولانيين اللي تركناهم. عملنا عمود او 3 سلاسل في اول غرزة، عملنا عمودين اماميين ثم عمود عادي، عمودين اماميين ثم عمود عادي، عمودين اماميين، عمود عادي، عمودين اماميين، وفي الاخر هنخلص بيه عمود عادي. خلوا بالكم الراس دي هي راس اخر عمود اشتغلناه، ادي العمود وادي الراس بتاعته، ادي السلاسل بتاعتي، ادي 1 ادي 2 ادي 3، دي السلسلة التالتة بتاعتي اللي فوق دي، مش دي راس العمود الاخير اللي احنا اشتغلناه عمود امامي. الاول هلف لفة على الابرة من الخيط، وهاجي في السلسلة التالتة من السطر السابق، ادخل في الراسين اللي عاملة زي الفي بتاعتها او زي السبعة اهي، هلف الخيط واسحبه واطلع. عندي 3 لفات، الف الخيط مرة واسحب من 2، الف الخيط مرة اخرى واسحب من اخر لفتين. نشوف ايه اللي حصل عندي لما عملت اعمدة امامية واعمدة عادية. هنبص نلاقي ان العمود الامامي ده عمود بارز، في حين العمود العادي بتاعي هيبقى لورا. شايفين؟ نقرب كده، شايفين؟ هتلاقوا داخل لجوه ازاي. تعالوا نشوف شكل الشغل من ورا عامل ازاي. هنلاقي دايما لما بنشتغل اعمدة امامية يظهر عندي خط بالعرض في الجهة المعاكسة. السبب بتاع الخطوط ده ان دي راس العمود اللي احنا ما اشتغلناش فيه، ده الراس مايله لورا، انا سبت الراس واشتغلت حوالين جسم العمود نفسه. لو انا حابه اشتغل الشغل بتاعي كله يكون اعمده اماميه، اشتغل الاول دور سنجل كروشيه او غرزه حشو، غرزه نصف عمود، غرزه عمود، وبعدين الف الشغل بتاعي وارجع اشتغل فوقيها العمود. ده يعمل ايه؟ يخلي دايما الاعمده الاماميه دي دايما موجوده عندي في الوش. تعالوا نشوف ازاي. هنشتغل الدور اللي جاي كله غرزة نصف عمود. نفتكر ان غرزة نصف العمود ارتفاعها سلسلتين، ادي 1 ادي 2، نلف لفة على الابرة، وفي راس العمود اللي اشتغل فيها ادخل الابرة واسحب الخيط. عندي 3 لفات، بما ان ده نصف عمود يبقى انا ايه، هلف الخيط مرة واسحبه من ال3 لفات مرة. وصلنا هنا لاخر الدور، باقي عندنا الارتفاع ال3 سلاسل من الدور السابق، ودي السلسلة التالتة. هلف الخيط مرة وادخل تحت شكل الفي او السبعة بتاعت السلسلة ديت، سلسلة، الف الخيط واسحبه 3 لفات، اسحب منهم مرة واحدة. انا كده عملت الدور التاني. اجي الدور التالت الف الشغل، ده عمود امامي يبقى انا هشتغل 3 سلاسل الاول، الارتفاع بتاعي الف لفة، هنشتغل عمود امامي يبقى انا هاجي حوالي او نصف غرزة النصف عمود الاولانية ديت، وهشتغل حوالينها من امام للخلف ومن الخلف للامام مرة اخرى، من الفتحة اللي قبلها ادخل ارجع للخلف والف حواليها، ارجع من الخلف للامام وادخل في الفتحة اللي بعدها، الف الخيط على الابرة واسحبه واطلع، الف لفة واسحب من لفتين، الف لفة واسحب من لفتين. ادي اول عمود امامي. نكمل. احنا قلنا دايما هنعمل عمود بعد كل عمودين اماميين، يبقى انا العمود العادي بتاعي هشتغل فيه دي. ادخل في راس العمود، اسحب الخيط واطلع، الف لفة اسحب من 2، الف لفة واسحب من 2 الباقيين، ونكمل لاخر السطر. عمودين اماميين عمود عادي، عمودين اماميين عمود عادي، وهكذا.
عملنا عمودين اماميين، دلوقتي هنعمل عمود عادي في الغرفة، ادخل في الراس، اسحب الخيط واطلع، الف لفة، اسحب من 2، الف واسحب من 2، اعمدة امامية، خلصت عمودين اماميين، عمود عادي في الغرزة التالية. هنا بقى عندي 1 2 3، يبقى هعمل عمودين اماميين، 1 العمود التاني الامامي هنا، بقى عندي اخر عمود اللي هو كان الارتفاع السلسلتين للدور السابق، هلف الخيط لفة واجي في السلسلة التانية. في الحالة دي طبعا دي راس العمود اللي قبله، قلنا السلسلة التانية هنا لو شفنا ادي سلسلة، ادي التانية دي اللي هدخل فيها، الف الخيط لفة واسحبه من السلسلة واطلع، الف لفة واسحب من 2، الف لفة واسحب من 2. ده عندي وش الشغل. ارجو انها تكون واضحة ان شاء الله، وان الشرح كان واضح. لو في اي اسئلة سيبوها في الكومنتس تحت وان شاء الله ارد عليها. زي ما قلنا ادي ظهر الشغل، كل دور هشتغل فيه اعمدة امامية، هلاقي الخلف بتاعه فيه البروز ده بسبب ان احنا سيبنا الراس ما اشتغلناش فيها، فبتميل لورا عشان العمود يطلع. الجزء التاني ان شاء الله هنشرح فيه ازاي نشتغل عمود خلفي. نراكم في الجزء التاني ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.